وعمر رضي الله عنه يخطب والترجمان يترجم. وهذا يستفاد منه فائدة عظيمة فيما يتعلق بترجمة الخطب والمواعظ والكلمات، وأيضا ترجمة الكتب ونقلها إلى اللغات، وأن هذا من منهج السلف رحمهم الله تعالى. ترجمة هذا منهج معروف عند السلف رحمهم الله تعالى، وهذا شاهد من الشواهد على ذلك. وفي الترجمات خير عظيم، لأن من لا يحسن اللسان العربي لا يمكن أن يستفيد لا من خطبة ولا من موعظة ولا من كتاب باللسان العربي ما لم يترجم إلى لغته ولسانه. فهذا مطلب عظيم. ولهذا فإن من أعظم التوفيق لطالب العلم من أهل اللسان غير العربي أن يوفقه الله سبحانه وتعالى للمجيء لهذه البلاد لينقل هذا العلم إلى لسان قومه ويوصل هذا الخير إلى قومه بلسانهم. وكم نفع الله سبحانه وتعالى خلقا لا يحصيهم إلا هو بطلاب علم نبهاء جدوا في الطلب واستعانوا بالله تبارك وتعالى في التحصيل حتى حصلوا علما عظيما ونقلوه إلى أقوامهم بألسنتهم، نقلوه في الخطب التي يخطبونها والدروس التي يلقونها والكتب أيضا التي يترجمونها، فحصل في ذلك نفع عظيم وفائدة كبيرة. قال والترجمان يترجم أي ينقل الحديث للحاضرين. وهذا أيضا يستفاد منه لا بد أن المجلس فيه من هم يعرفون العربية، فإذا كان المجلس فيه من يعرف العربية وفيه من لا يعرف فيناسب أن يترجم لهم وينقل لهم الكلام في المجلس نفسه، لأن الذي يفيده هذا الأثر أن الترجمة كانت أثناء حديث عمر في أثناء الخطبة، كان يعني في أثناء كلمة عمر وموعظته وخطبته كان يترجم الترجمان. قال والترجمان يترجم.